اول حاجة مبروك المنتخب الوطني اليوم بالحصه الكبيرة على منتخب النيجر. صراحة كل شيء كان في المستوى، الملعب كذلك اللي كان عالمي واللي عجبني بزاف، وكذلك الجماهير المغربية اللي كانت حاضره بكثافة، كل شيء كان زوين. الا الندوة الصحفية شفنا كيفاش كانوا كيطرحوا الاسئلة على بادو الزاكي اليوم فالصحافه ديالنا مازال معطلين. امتى غادي نتطوروا؟ حنا مقبلين على كاس العالم ومقبلين على كاس افريقيا. اليوم شفناكم مرمتوا بادو الزاكي تمرميد صاحبي، يعني الاسئلة اللي كطرحوا على بادو الزاكي وكانه مدرب ديال المنتخب الوطني، فالسيد راه خدام كيدرب واحد المنتخب اخر، لا داعي لديك الاسئلة الحرجة. حطيتوه في واحد الموقف يعني تقدروا تشريو ليه الصداع. عرفناه هو مغربي وكيبغي بلادو وغادي يتعاطف مع بلادو، ولكن بحال دوك الاسئلة فلا داعي انكم تطرحوهم على واحد السيد اللي كيدير الخدمة ديالو، هو مغربي وكيدير الخدمة ديالو مع واحد البلد اخر. فكنتمنى من الصحافة انهم يطوروا المستوى، حنا مقبلين على كاس افريقيا على كاس العالم، ومازال نتوما مهبطين ال niveau بزاف اصاحبي. طلعوا ال niveau واحد شوية.